مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعمل مع بعضنا خبز الدرع spécial لكم انتوما في شهر رمضان، باش نوريكم كيفاش تجيكم ناجحة وبنينه خفيفة وما تتكلفش برشا، والحاجة الاهم اللي هي تقنع هكا للسحور ولا للسهريه. donc ما تزابيوش الفيديو، تبعوا معايا les étapes الكل من الاول للاخر باش تجيكم ناجحة 100%. انا نعرفها بالكيلة، عندي لهنا 2 كيلات درع عليهم كيلة فرينة مغربلين، وعندي 4 كعبات عظم وكاس سكر، نص كاس زيت ونص كاس حليب و sachet سكر vanillé و sachet خميرة، وعنا زبيب باش نزيدوه لل préparation متاعنا. ناخدو bol ونغربلو مع بعضنا الدرع والفرينة. لهنا البنات انا كيلت بالصحفة، نتوما كي تحبوا تكيلوا بالكاس كيف كيف، معناها تاخذوا 2 كيسان درع عليهم كاس فرينة، نفس الكيلة. معناها انا خديت لهنا صحفة، انتوما تحبوا تكيلوا بكاس تنجموا تكيلوا بالكاس، يعني 2 كيسان درع عليهم كاس فرينة مغربلين، ونزيدو معاهم sachet الخميرة متاع الجاتو نغربلوها معاهم، ونحطو نفة ملح مش برشا. نخلطهم مع بعضهم النواشف الكل، ونتعداو توا باش نحطو ال liquide متاعنا. ناخدو bol واحدة أخرى، نفقسو كعبات العظم متاعنا، نحطو 4 كعبات عظم. تبعوا معايا les étapes كيما قاعدة نوريكم، تو تشوفوا كيفاش تنجح معاكم خبزة الدروع 100% وتجيكم خفيفة وهشوشة وما تغصصش، و surtout ما تبداش هكا تتفتفت ولا كيفاه، تو تشوفوها. لهنا باش نزيدو باكو سكر vanillé وكاس سكر ونركضوهم مع بعضهم. واللي وصل لهنا نقولوا مرحبا بيك، ما تنساش like و commentaire مزيان، راهو surtout ال like راهو هذاك هو اللي يطلع الفيديو ونسبة المشاهدة. ميسالش، راهو نحبو الخير لبعضنا، ما خسرت شي. وكانك اول مرة تدخل القناة نقولك مرحبا بيك، ما تنساش الاشتراك في القناة وتفعل الجرس باش كل ما نعمل حاجة جديدة تجيك notification. ونحب نشكركم اصحابي واحبابي على التعليقات الحلوة اللي تزيد تشجعني وتحفزني باش نكمل. يعطيكم الصحة وربي يبارك لكم. نرجعو donc توا طلعنا السكر والعظم حتى لين يولي مستبيض شوية هكا، نزيدو الزيت والحليب، نكملو نصبوهم. وتوا نجيو للنواشف متاعنا اللي خلطناهم مع بعضهم باش نحطوهم بشوية ونحركو. نحطو هكاك على 3 مراحل، بالمرحلة بالمرحلة باش ما يتكعبر لكمش هاكا. خلطو هكاكا بشوية بشوية باش ما يعملكمش الكعابر، وكان تكعبرتلكم مسالش، اعملوا بال fouet، بال fouet خير، معناها تركض تنحي الكعابر، ما تخليش تحل، معناها تحل الكعابر. كان تكعبر لكم تحلوا، خاطر اغزروا لي كيفاش انا من هنا باش نبدل بال fouet اسهل لي. هاكا فيسع فيسع تحلوا الكعابر هكا. ولهنا باش نكمل المرحلة الاخرى، نخلطوه هكاكا مع بعضو الكل بالقدا. في الاخر نحطو الزبيب، كعبات الزبيب متاعنا نرميهم في الخليط. هاكا شوفوا لونه كيفاش تبدل كيف تخلط الدرع والفرينة مع العظم وتحلوا الكعابر بالقدا هاكا كيما تشوفوا. وتوا باش نزيدو الزبيب نخلطوه في وسطو، ومن بعد نزيدو شوية زبيب من فوق، نخلطوه هكا بشوية فرينة باش ما يتيحش في الوسط الخليط اللي عنا، يقعد من فوق، معناها ما يغطسش في وسطو. وتنجموا زادا تحطوا الدقلة، تقصوها تريفات صغار وتحطوها في وسط ال pâte، تجي بنة على بنة. ريتوها تجي سايلة شوية ومن بعد تجيكم خفيفة على الاخر. وتوا ناخذ الطبق متاعنا بيركس ولا اي طبق عندكم تحبوا تعملوها زادا في الفورمة، تجي في الفورمة طيبوها على الغاز والا في ال four كيما تحبوا. وقبل ما نصبوا ال pâte متاعنا ندهنوا الطبق بشوية زيت باش ما تلصقش، ونصبوا الخليط متاعنا على النواحي الكل باش ما تجيش بلاصة عالية وبلاصة واطية، تجي كلها فرد niveau. اش قولكم؟ بنة ومنفعة، بربي تخيروا عليها خبزة الدروع كيف هكا. وتوا باش نرشو كعبات زبيب من فوق اللي دهناهم بالفرينة باش ما يغطسوش في وسط ال pâte، هاكا يقعدوا من فوق. لهنا كملنا ال préparation متاعنا و direction four. كونوا سخناها من قبل على 180 درجة من فوق ومن اللوطة. تقعد بين 40 45 دقيقة، نتفقدوها في 40 دقيقة، ندخلو cure-dent ولا سكينة ونشوفوها طابت ولا لا. خذيت القمصان متاعي وباش نرحي شوية jus de fraise هكا. هاو عاد خبزة الدروع يلزمها معاها حويجة هكا، شوية jus de fraise ولا قهيوة ولا جازوز ولا أي حاجة باش تعديو بها. هكا هاو حطيت معاها 3 مغارف سكر، وانتم واش تحبوا السكر، تحبوا تنقصوا تحطوا مغرفتين، وشوية حليب اختياري، معناها فما اللي يحب الحليب فما اللي ما يحبش، اما الحليب يبنوا ال fraise بالكدا. توا ال jus de fraise متاعنا جاهز، هاكا كيما تشوفوا القوام متاعو، وباش نصبوه في الكوبات متاعنا. وهوني نجيو للحظة الحاسمة، الله على خبزة الدروع، جات هشوشة وبنينة وما تغصصش. recette ساهلة ماهلة وما تتكلفش، نحبكم تجربوها وتحطوا لي رايكم في التعليقات. هاكا كيما تشوفوا السكينة خرجت شايحة، جات طايبة في حقها وريحتها فايحة، نودكم ولا نشهيكم. ننصحكم والله تجربوها الوصفة هذه، بنينة على الاخر وتنجح معاكم من اول مرة. انا نحب خبزة الدروع هكايا، نحبهاش اللي تبدا تتفتفت ولا الحق. هذه جات تغزروا لها كيفاش جات طرية وخفيفة وهشوشة وما تتفتفتش بالكل. هاكا كيما تشوفوا حتى كي هزيتها راني باش نقصها قدامكم. ونوريكم résultat في الاخر، جات خفيفة وبنينة و surtout هكا عالية هكا منفشة كيما تشوفوا. ان شاء الله تكون عجبتكم ونشكركم برشا برشا، وان شاء الله نكون خفيفة على قلوبكم. وما تنساوش تبارتاجيو الفيديو متاعي، نحب دعمكم باش تكبر القناة، ما تكبر كان بيكم انتوما وما تشجعوني كان انتوما، باش انا نجم نهبط وصفات اكثر وما عادش نبخل. Merci merci bien، وان شاء الله ملتقانا في فيديو جديد. الى اللقاء، bye bye.